الأجواء الروحانية الطيبة، وسنتعرف على الظروف التي دخل فيها بعض الإخوة العرب في الجماعة وأمضوا البيعة. معي اليوم ضيف كريم من السودان، وسألقي عليه أول سؤال. الأخ الكريم، لو تعرف بنفسك للمشاهد العربي. بسم الله الرحمن الرحيم. الاسم يوسف محمد عوض من السودان، والآن مقيم في بريطانيا. أخي، لو تفضل وتعرفنا عن الظروف التي التحقت فيها بالجماعة. الجماعة الأحمدية، أنا ما كنت عندي معرفة سابقا، ولكن رأيت في تي ام تي وتابعت في اللقاء مع العرب وكذا لقاء، ووجدت أنهم يتحدثوا كان في موضوع وفاة عيسى عليه السلام، وأثبتوا إلي أن هذا يعني الوفاء بالأدلة الثابتة من القرآن الكريم، وهذا خلاني يعني اقتنعت بهذا وبايعت في الجماعة الأحمدية. ما شاء الله. يعني هذا باختصار. نعم. لكن نعم. الظروف مثلا، هل واجهت مشاكل من خلال أفراد أسرتك، أفراد المجتمع؟ نعم، طبعا وجدت المواجهة من أخي وصديقه اسمه، يعني كنا ساكنين في الغرفة سوا، وحتى يعني كان في بعض الأسئلة، والأسئلة ممكن تتطور إلى بعض المناقشات القوية، وحتى بعض الأصدقاء يعني أنا خرجت من الطريقة الإسلامية، وحتى بعض منهم يقول أنك أنت كفرت والجماعة دي كافرة، والحمد لله أنا مقتنع، وقلت لهم يا جماعة دي أدلة ثابتة، والعقل لا يصدق بأن عيسى يكون حي أو يعني رفع إلى السماء وحينزل مرة ثانية. قلت هذا الكلام لا يصدق العقل، ولكن ما كنا نعرف من أين أن هذا كان صحيح، ولكن الحمد لله لقينا وجدنا الطريق الصحيح ووجدنا الأدلة، وأنا اقتنعت بهذا نعم. إلى جانب عقيدة وفاة المسيح الناصري عليه السلام، نعم. ما هي العقائد الأخرى من علم كلام الجماعة الإسلامية الأحمدية التي استقطبت اهتمامك؟ نعم. من قبل الأحمدية أنا كنت يعني أسمع من شيوخنا ومن آبائنا ومن أصدقائنا بأن عيسى عليه السلام رفع إلى السماء، حينزل في آخر الزمان، حيحكم العالم وينصر الإسلام، ويعني بالسيف، وحيقتل يعني حاجات معروفة. يعني الآن كل مسلم هو يدعي بهذا الكلام. ولكن الآن أنا تفهمت جيدا بأن هذا الكلام لا يعقل، لأنه لا يمكن الإسلام هينتشر بالسيف ويعني هذا لا يعقل بأنه الإسلام هينتشر بالسيف وبالقتل للأبرياء، لا يمكن. نعم. ذكرت أنك تتلمذت على يد الخليفة الرابع، نعم، من خلال برنامج لقاء مع العرب. ما هي الأمور أيضا الذي لا أقول نالت إعجابك، لكن وضحت لك الطريق من خلال التفاسير التي كان يقدمها حضرة أمير المؤمنين آنذاك؟ نعم، أنا يعني كنت أتابع اللقاء مع العرب، ووجدت أن الخليفة الرابع يعني كان يجيب الأسئلة بطريقة يعني مبسطة وبطريقة واضحة وبعلم وأدلة، وكان يعني علمت هذا الرجل يعني مليء بالعلم، وأنا يعني من هذا اقتنعت بأنه هذا يعني أدلة كافية، وأنا اقتنعت به. طيب، لما تعرفت على الجماعة وبايعت، كيف تقدر يعني مقام الخلافة ومنصب الخلافة في الجماعة الإسلامية الأحمدية؟ الخلافة يعني مهمة جدا ليكون الأمة الإسلامية في كلمة واحدة أو تحت راية واحدة، أو يعني الآن الأمة الإسلامية كل جماعة عاملة فرقة ويدعي بأنه هو هذا الفرقة صحيح، ولكن الإسلام جاء ليوحد الناس، والخلافة يوحد الأمة الإسلامية كلها في كلمة واحدة تحت خليفة واحدة تحت راية واحدة،
إن شاء الله من هذا يكون الانتصار للإسلام بالكلمة وبالتوحد إن شاء الله. طيب نريد أيضا أن نعرف عن التجارب الروحية وكيف بعد هذا التحول من الفرق الإسلامية البسيطة إلى الدخول الأحمدية يمكن أن تعطينا نبذة عن التقدم الروحي الذي تحصلت عليه. نعم، من قبل يعني الإنسان هو يعني تصلي يعني كان كما يصلوا الناس، وكنت يعني الصدق برضو يعني ما كان يعني في المهم الحمد لله تقدم الروحي تقدم جيد جدا جدا من قبل، والقرآن يعني بقينا نفهم أكثر من زمانك. وكان يعني في القصص القرآنية كان كأسطورات أو لم نفهمها، لأنه كان يعني تخيل بأنه عيسى رفع وهينزل بعد 1000 سنة، يعني كده بتخش لك كده وساويس. أما الآن يعني الحمد لله الحكاية دي ثبتت ووضحت بأنه الإسلام ما فيها يعني التخيلات أو ما فيها كالخرافات. نعم. الأخ الكريم شكرا لك. شكرا.